السلام عليكم شباب، إن شاء الله الجميع بخير، وإن شاء الله كل سنة وأنتم سالمين بمناسبة 2021. إن شاء الله تكون سنة خير وسلام على الجميع. ورجعنا لكم بفيديو جديد اليوم. معنا فورد فوكس 2008، بدنا نركب لها سيستم نفس اللي ركبناه لفورد فوكس 2009، عبارة عن راديو اندرويد يا 7 إنش آخر إصدار مع كاميرا خلفية. بالإضافة اليوم راح نركب شغلة جديدة اللي هي الكاميرا الأمامية، نتعرف على ميزاتها، طريقة تركيبها، وإن شاء الله في معلومات اليوم راح نحاول نوضحها ما كانت واضحة بالفيديو القديم. فشغلات ما كانت ظاهرة، أما اللي هي مكان الجي بي اس كيف نركبه، شغلات تشوفوها الفيديو إن شاء الله ما كانت واضحة بالفيديو القديم.
وهيك بيكون خلصنا شغلنا، ركبنا الكاميرا الخلفية ورجعنا الراديو لمكانه وكل شي شغال تمام. هون عنا كابل اليو اس بي خليناه تحت، فينا نخبيه، فينا نظهره وقت الحاجة. طبعا هذا فينا نحط عليه فلاشة تحتوي على مقاطع صوت، صور، فيديو. فينا نوصل عليه مودم، يصير عنا سيم كارت للمسجلة. فينا نوصل عليه الكاميرا الأمامية اللي هي أفضل طريقة إله. وهلا طبعا ما تم علينا إلا إنه نفعل أزرار الصوت للمسجل. خطوة سهلة طبعا شرحناها بفيديو لحالة، كيف بتفعل أزرار المقود بعد ما تركب مسجل اندرويد جديد للسيارة. وهون تم علينا الكاميرا الأمامية. طريقة تركيبها جدا سهلة ومفيدة جدا. هاي كاميرا أمامية بتخرج صورة فول اتش دي، تحتوي على كارت ذاكرة فيك انت تركبه لحد 32 جيجا مع تصوير مستمر. هذا كابل الصورة تقريبا طوله 3 امتار، بنوصله بمخرج اليو اس بي الخارج من المسجلة على الكاميرا. وهاي القطعة بشيل اللاصق الأحمر بركبها بظهر الكاميرا وبلزقها على البلور الأمامي للسيارة خلف المراية مثل مظاهر عنكم بالصورة. طريقة تركيبها جدا سهلة ومش معقدة. طبعا بعد ما ركبناها وصلنا كابل اليو اس بي، الكابل الثاني على الكاميرا، بنفوت على الملفات الموجودة بمسجل الاندرويد، ندير الملفات او ملفاتي اللي هي ظهرت لحالها قدامنا. ندخل على اول خيار، يطلب لنا تثبيت التطبيق الخاص بالكاميرا، ما بياخد معنا الا ثواني. طبعا لازم تكون مسجلة شابكين عليها انترنت. بعد ما نزلنا التطبيق تفتح الكاميرا بدون اي مشاكل، الصورة جدا جيدة فول اتش دي. طبعا الكاميرا فيها كتير ميزات وكتير خيارات مفيدة، ما عليك انه لا تركبسوا على الشاشة تظهر عنكم هالخيارات هدول، تشتغلوا فيهن على كيفكم. مثل مظهر عنكم هاي احدى ميزاتها، تقيس المسافة بينك وبين السيارة اللي قدامك. فيها كتير ميزات تتعرفوا عليها مع مرور الايام. وهيك بيكون خلص فيديو اليوم. بتمنى اذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تدعمونا بلايك وشير واشتراك بالقناة مشان نضلنا نستمر وننزل فيديوهات جديدة مشان يستفاد منها الجميع ان شاء الله.